يحكي اكيد بحالك، يضحك نهارك يا وطن ويليلك. هنا نزلوا الطلاب، طلابنا صاروا اسباع راح يصعدون. عيني اولكم وسواد ليلكم، قد اعذر من انذر. نقول لكم اللي يتحمل لا يصعد بشي العاب. طبعا هاي كانت تفتر بالكامل. هاي يا ويلي حلقهم فوق. هاي المتوازين هاي راح يهدون وجعان. صراحة هادي يمنا لو يسرى يصير عندهم خفقان دولة خطية. ذولا طلابنا هنا من جامعة ايران. يلا قاعدة توقع علي. انا اخاف على الحدايد يوقعن. اخي ما متوازين الصعدون. يلا ها هي سيارات التكسير او العفو يسموها سيارات التصادم اللي يا عمر مخصصة. ذولا طلاب طب. ها لعبة الطوب حلوة كلش حلوة للأطفال، مسموح من 3 سنين إلى 7 سنين يطب هنا، لا أكبر ولا أصغر يصير. هنا لعبة الأسلحة سعرها 20 تومان بس. تدوس ال start وتبدي لك 14 ضربة. لا طقيت انا بقى. هاي اللعبة حلوة. خربانة. الساعة 5 جايت الأسبوع لازم من ايدها. وهنا لعبة الشلال اللي هي عبارة عن زحليقة، صعدن البنات يلعبن. شوف شنو هاي شلون الحلوة إذا هيك يجن على السريع ونضربن هنا. هاي السيارة هذول طلابنا. خلصنا هسه ما قرب 7 بالليل. خذها حافظ. ماكو بعد وايد؟ هذا ليش يدق الهورن؟ يا حرام ترجع شي اكيد بحالك، يضحك نهارك يا وطن ويليلك.